مو جايبني. جاوبني. مو جايبني. تبني بيت ثاني؟ تبني واصفر شو ايش طلع بالفيس؟ يعني صار لك. اوه قطع. وهذا بناء. شلون؟ بناء. بيت ثاني غير؟ ايه. ايش تسوي بيه؟ نقعد بيه اكبر. هذا كلش صغير. هذا صغير. هذا بيت ولا لا؟ والثاني ايش تسوي الثاني؟ سؤال جاوب على السريع. على السريع. يا تحضر. ها؟ على السريع شلون؟ مو ذاك اكبر. 300 انت عشت نفر. بهذا. لا. جاوبني يا احمد والديك. تحقيق فما تحقيق. شلون لا شلون؟ يلا فضني. شنو؟ شو تسوي يا فهد؟ شو تسوي؟ نقعد بيه. نقعد فيه. شو؟ لا نصنع. لا بقى. انت عايش بهذا البيت. ما جاوبتني احمد الولد، ما جاوبتني ابدا. انت عايش بهذا البيت. انت خايف مني؟ لا. ارجع. الغاز منك جبت الكتب تغرب. ليش خايف ليش؟ انا منسف ولا لا؟ ها؟ انا منسفك ولا لا؟ إيه. ليش خايف مني؟ انت سيد شاور. والله شو اخذ زين؟ ابوي عنده فلوس هناك، فلوس سيد. انا اقرا الممحي، بين عليك سيد، صح ولا لا؟ والشاور. صحيح والله والديك. والديك. ايش جالس تسوي؟ جاي هو. هاي التصوير سويت لي فيديو ارسل لي اياها من موبايلي. إيه. راح تنزله بالهذا بالانترنت. نزل. خل ما يشتري يتفرج. دعني تعال تعال تعشى تعال صلي. هينا بسيط.